السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة اكسرسايز ويد حسناء. اليوم باذن الله غادي نديروا واحد التمرين بخصوص الدرس ديال ترانسفورماسيون رابيد اي ترانسفورماسيون لونت. هذا الدرس كاين عند الشعب، شعبة العلوم الفيزيائية، العلوم الرياضية، وايضا علوم الحياة والارض، بمعنى كاين عند كاع الشعب. اذا هذا الدرس درس بسيط سهل بزاف، غادي نديرو فيه، غنبداو فيه بواحد التمارين وان شاء الله نكملوا السلسله. قبل بغيت غير نذكركم بالانستغرام ديالي اللي غادي تلقاو الرابط ديالو تحت في صندوق الوصف. اللي بغى يتواصل معايا، اللي محتاج شي مساعده ولا عنده شي سؤال شي تساؤل، مرحبا به في الانستغرام. بالاضافه الى انني كنحط فيه مجموعه من التمارين والحلول ديالهم في مجموعه من المواد بالنسبه الاولى بكالوريا وبالنسبه ايضا للثانيه بكالوريا. نتمنى يفيدكم وان شاء الله غادي ينفعكم بزاف. حاولوا ان دوك التمارين تخدموهم ومنها كتشوفوا طرق جداد الحل ديال التمرين. اذا بالنسبه للتمرين الاول تيقول لنا nous mélangeons à 25 Celsius un volume V1 égale 10 ml de l'eau oxygénée H2O2 acidifiée de concentration molaire C1 égale 0,5 mol par litre et un volume V2 égale 20 ml d'iodure de potassium K++ I- de concentration molaire C2 0,8 mol par litre. alors شنو تيقول لنا هذه بحال قلتي واحد التجربه. شنو درنا؟ شدينا خلطنا واحد دو ميلونج، جوج العناصر كيميائيه. اول حاجه عندنا لو اوكسيجيني، كتشوف هنايا قال لك ان فوليوم في 1 دو لو اوكسيجيني، يعني قال لك شدينا خلطنا في درجه الحراره ديال 25 درجه. شدينا خدينا لو اوكسيجيني اللي كنرمزوا ليه الفورميل شيميك ديالو هي ال H2O2، وقال لك اسيديفي دو كونسونطراسيون مولير C1 égale 0,5 mol par litre. هذه كونسونطراسيون مولير ديال لو اوكسيجيني. مزيان. اي ان فوليوم معاياش هاد لو اوكسيجيني معاش خلطناه ولا معاش فعلناه مع ليودور دو بوتاسيوم، واحد الفوليوم ديال ليودور دو بوتاسيوم. الفورميل شيميك ديالو هي هذه، هي K++ I- دو كونسونطراسيون مولير. حتى هو عطينا الكونسونطراسيون مولير ديالو هي C2 0,8 مول بار لتر. الوغ لا جيت هنا سولتكم شنو هما المعطيات اللي عندنا. اول حاجه عندنا لو اوكسيجيني، كنشوف باللي يعني هادي حنا كندويو على الشيمي، كندويو على التفاعلات، كندويو الى اخره. اصلا عندنا هنا ترانسفورماسيون رابيد ترانسفورماسيون لونت، بمعنى اول حاجه خصني نلقى هذوك لي رياكتيف اللي عندنا، هذوك اللي غادي يتفاعلوا لينا في هذا التمرين. الوغ عندنا لو اوكسيجيني ال H2O2 وعندنا ايضا ليودور دو بوتاسيوم K++ I-. هاد الجوج هادو هما اللي غادي يتفاعلوا لينا في هاد التجربه. مزيان. ثم عطينا كمعطيات الفي 1 غنحتاجوه. عطينا عاوتاني في 2 هو ديال اليودور دو بوتاسيوم، في 1 ديال الاكسجين. مزيان، غنحتاجوهم. ايضا هاد لو اوكسجين عطينا الكونسونطراسيون ديالها، مزيان غنحتاجوها. وايضا بالنسبه لليودور دو بوتاسيوم عطينا الكونسونطراسيون ديالها والفوليوم ديالها حتى هو غادي نحتاجوه. الوغ مفهوم شنو درنا ولا شنو غنديروا؟ اذا بالنسبه للسؤال الاول تيقول لنا déterminer les deux couples qui interviennent dans la réaction et écrire la demi-équation de chaque couple. يلا ركز معايا. اول سؤال كيقول لنا غتكتب ليا او غتحدد ليا، عفوا غتحدد ليا لي دو كوبل. لي دو كوبل عارفين ان كوبل واحد تيكون فيه الاوكس والريد، واخا تيكون فيه تيكون فيه الاوكس والريد. مزيان. وكل كوبل قال لك اكريغ لا دومي ايكواسيون. رد معايا البال، لا دومي ايكواسيون راه كاين بزاف اللي باقي تيخربق ما بين لا دومي ايكواسيون ما بين ليكواسيون بيلو. الله يسهل عليك، تفنن شويه. اذا عندنا لي دو كوبل، قلنا كل كوبل غادي نديروا ليه لا دومي ايكواسيون ديالو. اذا على بركه الله. اذا بالنسبه للسؤال الاول غادي نكتبوا ليهم واحد، وغادي نديروا لي كوبل اوكس ريد. قلنا كل كوبل كي متشكل ولا كيتشكل لنا من الاوكس الاكسيدون والريدكتور. اذا نشوف معايا هنايا المتفاعلات، عندنا ال H2O2 وعندنا الاي-. غتقول لي وهاد كابلوس هذا مسكين مالو؟ هاد كابلوس ما كيدخلش لنا، هذا كيتسمى من لي سبيكتاتور، يعني غير جالس سيدي كيتفرج في هذوك شنو كيديروا، صافي ما كيأثر لينا، ما كيأثر على والو في لا رياكسيون ديالنا، في التفاعل ما كيأثر حتى حاجه، بمعنى ما عندنا ما نديرو به حاليا في ملي نبغيو نكتبوا الرياكسيون. داكوغ. الوغ بالنسبه للكوبل الاول عندنا الاي 2
والإيموا هو في المتفاعلات عندنا الإيموا، ولكن الإيموا هو الريد والاوكس ديالو هو الاي 2. غادي تقول لي باش كنعرف هذا الشيء؟ شوف هاد لي كوبل هادو بعض المرات ما كيعطيوكمش، يعني انت خصك تعرفهم. مثلا حنا هاد اي 2 هذا منين جبناها؟ حنا ديما عارفين بلي الايموا تيكون مع الاي 2 والاي 2 تيكون مع الايموا. هاد الكوبل هذا ديما تيكونوا مع بعضياتهم، مفهوم؟ يعني انت مع غتبدا تخدم بزاف التمارين وهذا راه غادي يسهل عليك من بعد. نفس الشيء بالنسبه للكوبل التالي عندنا هو الاش 2 زو 2. في هذه الحاله هنايا هو الاش 2 زو 2 هو الاوكس، والريد ديالو هو الاش 2 زو. داكوغ؟ اذا الاش 2 زو 2 دائما تيكون مع الاش 2 زو. هاد لي كوبل هادو خصكم تعقلوا عليهم بلا ما تحفظوهم، راه الشيء ما حدا كتخدم بزاف التمارين هاد الشيء غيولي يجيك ساهل. اذا نتوما قال لك حدد لا دومي ايكواسيون ديال شاك كوبل. الوغ بالنسبه للكوبل الاول اللي هو الاي 2 والاي-، دائما باش ملي نبغيو نبداو حنا عارفين ان لا دومي ايكواسيون هي داك سهم غادي سهم جاي وكتزيد لي زيليكترون كتنقص وداكشي. الوغ هنايا باش نبداو بداك الشيء اللي عندنا غادي يتفاعل. داكوغ؟ نبداو بهذاك الشيء اللي عندنا كيتفاعل في التجربه. علاش؟ لان ملي غنبغيو نكتبوا لا رياكسيون بيلون كاينين شي اساتذه الله يهديهم كيبقى يقول لك واكتب بعدا عاد هز هادي مع هادي ولصق ولا ما عرفت. جينيش انت ديك الساعه من الاول ودير واحد تحت واحد وغادي يعطيك داك الشيء نيشان. المهم انت غتفهمني كيفاش. اذا حنا شنو اللي عندنا في التمرين؟ عندنا الايموا. الو غادي نبداو بهذا الايموا هذا. الو غادي نديرو هنايا ايموا، غادي نديرو سهم غادي سهم جاي، وغادي نديرو الاوكس. ملي كنديرو هنا الريد غادي نديرو هنا الاوكس اللي هو الاي 2. مزيان. الوغ اول حاجه شنو خصنا نديرو؟ خصنا نوازنو. اول حاجه شنو كنوازنو الذرات اللي عندنا هنا الاي، عندنا هنا غير ذره واحده ديال الاي وعندنا هنا زوج ديال الذرات، بمعنى هاد ايموا خصنا نضربوها في زوج. مزيان. من بعد كنبغيو نمشيو نوازنوا الذره ديال الاكسجين، ما عندناش اسيدي. الذرات ديال الهيدروجين من بعد كنمشيو نوازنوا الذرات ديال الهيدروجين، ما عندناش هنا. الوغ من بعد شنو كنديرو؟ كنمشيو نوازنوا الشحن. معايا البال هنا راه كاينه موا اي موا. مزيان. الوغ هنا شحال من شحنه عندنا؟ هنا 2 موا ماشي ديك الموا اللي كتسمع نتايا في ناقص التفاحه وناقص، لا، الموا هنايا كتعني باللي راه اكتسب هاد الاي هذا راه اكتسب واحد زوج ديال لي زيليكترون. الموا هي انه اكتسب، هي انه بحال قلتي زاد، بحال العكس. وبالنسبه للبلوس، على مثلا كانت هنا بلوس، هذيك راه فقد زوج ديال لي زيليكترون. مزيان، عقل معايا. هنايا اكتسب زوج ديال لي زيليكترون، هنا سيدي ما عنده مسكين والو، هذا كيف ما هو، بمعنى ما اكتسب ما فقد، كيف ما هو بقى هو. اذا الا جيت نقول لكم حنايا غادي نديروا بحال فاعلين خير، دير انت مثلا راسك راك كدير الخير. الوغ شكون اللي هذا ما عندوش وهذا عنده جوج زايدين، الوغ هذا بغيناه يولي بحال هذا. داكوغ؟ هذا بغيناه يولي بحال هذا. شنو خصنا نديرو ليه؟ خصنا نزيدو دوك دو زيليكترون اللي عند هذا. داكوغ؟ اذا غتجي لهنايا غادي دير زائد جوج ديال لي زيليكترون. هذا مكتسب زوج ديال لي زيليكترون وهذا حتى هو زدنا ليه زوج ديال لي زيليكترون باش ما يبقاش فيه الحال، يولي بحال هذا بحال هذا. مزيان. يلا نديرو الكوبل الثاني باش نزيدو نرسخو القضيه. اذا قلنا بدينا بالاموان، نبداو بداكشي اللي غيتفاعل عندنا الاموان المتفاعل وعندنا عاوتاني الاش 2 زو 2. الوغ هنا غادي نجيو نديرو الاش 2 زو 2. هادشي كامل باش في الرياكسيون بيلون ان شاء الله ما غاديش تلف. شنو قلنا؟ غادي يعطينا الاش 2 زو. مزيان. دابا كتشوف معايا قال لك اول حاجه باش توازن واحد المعادله خصك تمشي توازن الذرات من غير الاكسجين والهيدروجين. هنا عندنا اول حاجه نبداو هنا ما عندنا حتى شي ذره اخرى من غير الاكسجين والهيدروجين. الوغ غنمشيو نيشان نبداو بالاكسجين، عندنا هنا جوج وعندي هنايا غير وحده. شنو غادي ندير؟ غادي نضرب هذه في جوج. يعني دابا عندنا الاكسجين مقاد، عندنا هنا جوج ذرات وهنا جوج ذرات. نمشيو نشوفوا الهيدروجين، هنا عندنا جوج وهنا عندنا 4. شنو غتقول لي نضربو هنا عاوتاني في جوج باش تولي جوج؟ لا ضربنا عاوتاني هنا في جوج غضرب لينا حتى او، غادي نزيدو نبقاو نخربقوا هذا. ملي ما كتلقاش شي حل باش انك توازن ما بين الذرات ديال الهيدروجين مثلا غير بالضرب، كتمشي كتزيد الاش بلس. داكوغ؟ كتمشي كتزيد ملي كيخصك، ملي كيكون عندك خصاص وما كتلقاش كيفاش دير باش توازن الذره ديال الهيدروجين، كتمشي تزيد الاش بلس. الوغ هنايا شحال من اش بلس غادي نزيدو زوج ديال الاش بلس. شوف معايا هنايا دابا عندنا جوج ديال الاش بلس مع جوج هي 4،
بحال كدينا 4 ديال الذرات الهيدروجين، وهنايا عاوتاني جوج في جوج هي 4 الذرات الهيدروجين، الوغ متوازنين. من مورا ما كنوازنوا الذره ديال الهيدروجين كنمشيو نشوفوا الشحن. هنا كنشوفوا جوج في بلس، ما تجيش تقول لي بلس نيشان، لا، دائما نشوف المعامل اللي مضروب فيه باش ما تبقاش، باش ما تغلطش. الوغ عندنا هنا دو بلس. شنو قلنا قبيله؟ قلت لك الموان هو انه اكتسب والبلس هو انه فقد. دابا هذا فقد وهذا ما فقد والو، هذا عاوتاني كيف ما هو. كنشوفوا بلي هذا زايد على هذا، مزيان. الوغ حنا شكون اللي غنعاونو هنا؟ غنعاونو هذا اللي ناقص. هذا شحال قلنا فقد زوج ديال لي زيليكترون باش انه يكون كامل بحال هذا. وبما اننا فاعلين الخير غادي نزيدو هنايا، غادي نزيدو ليه جوج ديال لي زيليكترون. زاحمت هادشي شويه ولكن المهم راه باينه، جوج ديال لي زيليكترون، مزيان. اذا هكا غادي نكونوا كتبنا لا دومي ايكواسيون ديال شاك كوبل، ها الكوبل الاول وها الكوبل الثاني. دابا غير هكا، واخا ما عطيناهاش لينا في هاد لا كيسيون، كنقول لك مثلا كون ما عطيناش هاد لي كوبل هادو، ونيشان عطيناك هاد لا دومي هاد لي دومي ايكواسيون ديال كل كوبل. الا قلت لك هنا فينا هو الاوكس وفينا هو الريب، انت باقي ما كاينش دابا هادشي، ما ديش على هادشي. فهاد الكوبل الاول فينا هو الاوكس وفينا هو الريب. دائما الاوكسيدون هو اللي تيكون حدا لي زيليكترون، بمعنى هنا فينا هو الاوكسيدون هو هذا، فين زدنا لي زيليكترون، بمعنى هذا هو الاوكسيدون وهذا تيكون هو الريدكتور. وبالنسبه لهنايا فين هو الاوكسيدون هو هذا، فين زدنا لي زيليكترون، الوغ هذا هو الاوكسيدون هذا هو الريدكتور. داكوغ، غتلقاوني طولت شويه، ولكن ان شاء الله بالنسبه للتمارين الجايين راه ما غاديش نبقى نطول معكم، لان هكا غير كنحاول انني نبسط شويه، ومع الوقت راه غادي نبقاو غاديين وكنطلعوا في النيفو مزيان. بالنسبه للسؤال الثاني كيقول لنا ديدوير ليكواسيون بيلون دو لا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون، مزيان. الوغ هنا غادي نمشيو نديرو ليكواسيون بيلون. ليكواسيون بيلون ديالنا غادي تكون عندنا بهذا الشكل، غادي نستعملوا فيها بطبيعه الحال هاد لي دومي ايكواسيون. يعني باش نديرو ليكواسيون بيلون خصنا ضروري يكون عندنا هاد لي دومي ايكواسيون هادو. الوغ هنا فاش قلت لكم ديك القضيه ديال بدا بهادوك اللي عندك يتفاعلوا، علاش؟ لان دابا مثلا غدير ليكواسيون بيلون غتجيب هادي زيد عليها هادي، وغدير واحد السهم ودير عاوتاني هادي زيد عليها هادي. تخيل معايا مثلا كون بديت لك انا هنايا ب اي 2 و ام هنايا، وهنايا كاين الاش 2 زو، هنايا كاين الاش 2 زو 2، وهنا كاين الاش 2 زو. تجي تبقى تقول ناخذ هذا مع هذا وناخذ، انت راه في الفرض راه والله ما يبقى عندك الوقت لهادشي، عاد تبقى تفكر فينا ولا تاخذ فينا. جي نيشان هز هادشي، هذا زايد هذا حطو هنا، سهم هذا زايد هذا حطو هنا. داكوغ، هادو هما المتفاعلات وهادو هما النواتج. اذا عندنا بلاتي بعدا باش نجمعوا ما بين هاد لي دومي ايكواسيون خصنا ضروري نشوفوا واش عندهم نفس الشحن. هنا كنشوفوا زدنا جوج ديال لي زيليكترون، هنا كنشوفوا زدنا جوج ديال لي زيليكترون. الوغ داكشي غنشدو نديرو عادي. كون كان مثلا مختلفين، راه كنا مثلا كون كانت هنا 3 وهنا 2، هنا غادي نضربوا في 2 وهنا غادي نضربوا في 3. المهم اذا عندنا هنايا غادي نحطوا هادشي اللي عندنا 2 زي موان بلس الاش 2 زو 2 و بلس 2 اش بلس. هنا راه لي زيليكترون بحال كيتختازلوا، داكوغ، ما كنبقاوش نكتبوا ديك زائد جوج ديال لي زيليكترون، لا صافي هذوك كنخليهم في لي دومي ايكواسيون. الرياكسيون بينهم ما تيكونوش فيها لي زيليكترون. غادي نديروا واحد السهم باش نكتبوا لينا نكتبوا النواتج ديالنا. عندنا هنا الاي 2 وعندنا بلس 2 اش 2 زو. داكوغ، الله يسهل عليك ما تبقاش تنسى ليه هاد الرموز. هنا عندنا اكوز، هنا اكوز، هنا اكوز، وهنا عاوتاني اكوز. هادشي كامل اكوز من غير الاش 2 زو هو اللي تيكون عندنا ليكيد. حنا عارفين ان الاش 2 زو تيكون عندنا ليكيد، مزيان. هاد الشيء هذا ما ديروش ليه في لا دومي ايكواسيون، حتى الرياكسيون حتى ليكواسيون بيلون. تفنن. السؤال الثالث: quelle est l'évolution du mélange qui se produit que nous pouvons dessiner à l'œil nu. alors قال لك هنا شنو هو، يعني شنو هو التفاعل اللي كنقدروا اننا نميزوه ما بين بالعين المجرده، اللي كنقدروا اننا نميزو نشوفوا ولا نتابعوا بالعين المجرده. كنشوف مثلا حاط هذا مع هذا كيتفاعلوا، كنشوفهم بالعين المجرده، كنشوف بلي راه هذا كيتحول لهذا اللون ولا كيتشكل لنا هذا الجسم هذا ولا. المهم يعني كنقدر نشوفه بعينيا. فراه هادشي باين، هذا راه قريتو في الدرس. غادي تكون ترانسفورماسيون لونت، واحد التفاعل بطيء، لان ترانسفورماسيون رابيد ما دغيا داكشي كاع ما كنقدر نشوفو انايا
بالعين المجرده. اما لا كان شي تفاعل كنقدر نشوفو بالعين المجرده راني غادي نقول ترانسفورماسيون لونت هادي راه باينه. الوغ بما انهم قالوا لينا باللي نقدروا اننا نتابعوها هاد ليفولوسيون نقدروا اننا نتابعوه بالعين المجرده، فغادي نقولوا لهم غادي يكون الجواب على هذا الشكل. غادي نقولوا لهم l'évolution de réaction est lente car دائما شي ملي كتجوستيفي كتبين باللي راك فاهم شنو كدير، راك عارف راسك شنو كدير، راه ما عندك كتقول مو صحيح، ما عندك ما تصور من عندي que on peut la suivre à l'œil nu بالعين المجرده. مزيان ندوزو السؤال الرابع. السؤال الرابع تيقول لنا دغيسي لو طابلو ديفولوسيون دو لا رياكسيون. الطابلو هذا اللي كنا ولا كنتو شفتوه في الاولى بكالوريا واللي غادي نخدموا به بزاف ان شاء الله هذا العام. مزيان الوغ طابلو دافونسمون ديالنا غادي يكون على هذا الشكل. نتمنى ما يكونش باقي عندكم معاه مشكل، حيت فريمون غادي تحتاجوه، فريمون خصكم تكونوا عارفين كل خانه شنو كتعني، كل خانه معمرها شنو كتعني، لان من طابلو غادي نبقاو نجبدوا الاسئله الاخرين، خصوصا الدرس اللي جاي اللي هو سويفي طومبوريل دين ترانسفورماسيون شيميك. هذاك الدرس غادي تحتاجوا فيه بزاف هاد الطابلو، خصكم تكونوا عارفينه. اذا كتذكير هنا كنحطوا ليكواسيون بيلون. هاد ليكواسيون هادي اللي خرجنا، يعني ملي خرجنا من لي دومي ايكواسيون داكشي كنحطوها هنايا. فين ما شفنا زائد كنهبطوا هادي راه زائد ديال السهم، كنهبطوا زائد كنهبطوا ثاني. داكوغ علاش؟ باش نفصلوا كل اسبيس شيميك بوحدو نحاولوا اننا ندرسوه. هنا لي كونتيتي د ماتيير اون مول، بمعنى هادشي كامل غادي يكون عباره على لي كونتيتي د ماتيير. هنا كتكون ليطا وهنا لافونسمون. الوغ هنا الحاله البدئيه انيسيال، ليطا انيسيال. هنا ليطا اون كور. هنا في التفاعل يلا غادي نحطوا دوك المتفاعلات. يلا غنحطوا حنا اللي غنختاروا لي كونتيتي د ماتيير باش نحطوا المتفاعلات. يلا حاطينهم كنوجدوهم باش يتفاعلوا. هنا بداو كيتفاعلوا في واحد الوقيته، هنا صافي وصلوا لواحد الوقت بحال قلتي تفاعلوا كاملين، ما بقاش مازال ما بقى فيهم ما يتفاعل، تفاعلوا عطاونا واحد النواتج. مزيان الوغ كيفاش غادي نعمروا؟ شوف معايا الكونتيتي د ماتيير. القاعده باش نحسبها ديك ان دو اكس، باش نحسبها هنا ديجا ما غاديش نحسبها، غادي نحط غير القاعده. علاش؟ لانه ما قالوا لنا غير دغيسي لو طابلو، ما طلبوش منك انك تحسبها. اذا القاعده هي على حساب لي دوني ديالك. مثلا هنا بالنسبه لي دوني قلنا عندنا الفوليوم وعندنا الكونسونطراسيون. الوغ الكونتيتي د ماتيير، القاعده ديال الكونتيتي ديال الماتيير راه كتساوي لينا ان كتساوي في فوا سي، الكونسونطراسيون فوا الفوليوم ديال داك ليسبيس شيميك. هنا بالنسبه للاكسجين وبالنسبه ايضا ليودور دو بوتاسيوم. اذا هذه هي القاعده اللي غادي نستعمل باش نحسب الكونتيتي د ماتيير ديالو. قلنا في الاول كنحطوا الكونتيتي د ماتيير، يعني القاعده ديالها نيشان، ما كنزيدوا عليها ما كنقصوا. فبالنسبه للام 1 لقينا باللي الكونسونطراسيون ديالو هي سي 1 والفوليوم ديالو هو في 1 في التمرين. مزيان الان دابا في ليطا اون كور كنحطوا الكونتيتي د ماتيير اللي حطينا حنا في الاول سي 1 في 1 وكنقصوا منها هاد اكس فوا المعامل. عندنا هنا ام 1 مضروبه في جوج، بمعنى غادي نقصوا منها جوج ديال اكس. كون كانت مثلا مضروبه في والو غنجيو نيشان نحطوا ناقص اكس. هنا بما ان المعامل كنشوفوا المعامل ديال داك لو رياكتيف اللي عندنا، الوغ المعامل ديالو هي جوج، اذا غادي نقصوا 2 اكس. مزيان بالنسبه لليطا فينال كنديروا نفس الشيء، كنحتفظوا بالكونتيتي الاولى اللي عندنا سي 1 في 1 وكنقصوا منها 2 اكس ماكس. شوف هنا عندي اكس ماكس، انا كانت عندنا اكس داكشي علاش حطيناها اكس. عندنا هنا اكس ماكس غادي نديروا 2 اكس موان 2 اكس ماكس. مزيان نفس الشيء هنا بالنسبه للقاعده هي سي فوا في. بالنسبه للتمرين عندنا الكونسونطراسيون ديال الاكسجين هي سي 2 في 2 رمزوا ليها بالسي 2 والفوليوم ديالو رمزوا ليه في 2. وبالنسبه عفوا هنا راه كاين واحد الهدف التمرين عندنا الاي رمزوا ليه بسي 2 في 2 وبالنسبه للاكسجيني رمزوا ليه ب 1 سي 1 و في 1. الوغ سمحوا لي على هذا الغلط.
مزيان. اذا عندنا هنا سي 1 في 1 بالنسبه للاكسجين، الكونسونطراسيون هي رمزوا لها بسي 1 والفوليوم رمزوا ليه بفي 1. دابا في ليطا اون كور قلنا كنحتفظوا بالكونتيتي د ماتيير اللي كانت اللي حطينا في الاول، وكنقصوا منها اش، كنقصوا منها اكس فوا المعامل. بما ان عندنا هاد الاش 2 او 2 ما مضروبه في حتى حاجه، بمعنى غنجيو نيشان وغادي نقصوا ناقص اكس صافي. راه بحال عندنا واحد، بحال كنضربوا في واحد، ولكن راه الا ضربنا في واحد غادي تبقى كيف ما هي. نفس الشيء هنا سي 1 في 1 موان اكس ماكس. مزيان. وبالنسبه لاش بلس لكن حنا زدناه في الرياكسيون راه كنقولوا اون اكسي. لا ما زدناش، لا كان ديجا عندنا هو في المتفاعلات راه حتى هو كنحسبوا ليه الكونتيتي د ماتيير ديالو وداك التخربيق ديالو. هنا الا عقلتوا حنا كنا زدناه باش ملي ما لقيناش ديك يعني باش نوازنوا الذرات ديال الهيدروجين حنا اللي زدناه. داكشي علاش هنا غادي نجيو غادي نديرو اون اكسي. داكوغ. شوف معايا دابا النواتج في ليطا انيسيال باقي ما تيكونوش عندنا، حيت اصلا باقي ما تفاعلوش هادو. يلا حطينا لي كونتيتي يلا حطيناهم، يلا ناويين يتفاعلوا. بمعنى هنا غادي تكون عندنا صفر، وهنا هنا عندنا الاش 2 او. ركز معايا، الاش 2 او دائما حتى هو تيكون اونيكسي، دائما تيكون وفير. مزيان. بالنسبه ليطا اون كور قلنا تنحطوا اكس فوا المعامل، يعني كنحطوا بعدا الكونتيتي د ماتيير. بما اننا عندنا زيرو فراه ما نحطوا والو، زائد هنا كنقصوا لانهم كيتفاعلوا. انت غير ركز معايا، كيتفاعلوا كيتنقص منهم بعض العناصر كيميائيه. اما بالنسبه للنواتج راهما يلا كيتخلقوا بحال يعني كيتزادوا، يعني صفر زائد اكس اللي هي اكس. هنا نفس الشيء صفر زائد اكس ماكس. وبهذا غادي نكونوا صاوبنا ولاد. غيسينا هذا الطابلو دافونسمون ديالنا اللي كيخلع بزاف، ما عرفتش علاش صراحه، والسهل سهل سهل بزاف. الا كتصاوب في شي كيكه كيكونوا عندك المقادير وكتبقى كل حاجه كتخلطها مع شي حاجه صافي. اذا السؤال الخامس يقول لنا كالكولي لافونسمون ماكسيمال اكس ماكس اي ديدوير لو رياكتيف ليميتون. تري بيان. اذا هذا الشيء كنا شفناه في اولى بكالوريا باش اننا نبينوا اولا باش اننا نحسبوا الاكس ماكس. اول حاجه باش اننا نبينوا الاكس ماكس ولا هذاك لو رياكتيف ليميتون كنمشيو لي رياكتيف المتفاعلات وكنفترضوا بلي كل متفاعل راه كل رياكتيف راه بلي هذاك هو لو رياكتيف ليميتون. من بعد كنفترضوا بلي هذه كتساوي زيرو، ومنها كنستخرجوا الاكس ماكس ديالنا. نشوفوا كيفاش. الوغ اول حاجه كنديروا كو بداو بالمتفاعل الاول هو ام موان اي لو رياكتيف ليميتون. لو رياكتيف ليميتون كنفترضوا بلي راه هو لو رياكتيف ليميتون. الوغ هادشي شنو الا كان هو لو رياكتيف ليميتون؟ بمعنى كنمشيو الكونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال ملي كتكون عندنا اكس ماكس هادي كامله كنشدوها كتساوي زيرو. سي 2 في 2 موان 2 اكس ماكس نديروا ليها 1 حيت ملي غادي نبغيو نفترضوا حتى الثاني غتكون عندنا واحد اكس ماكس اخرى. فباش نفرقوهم نعلموهم. هذه اكس ماكس 1 كتساوي لينا صفر. مزيان. هذا شنو كيعني؟ امبليك ان اكس ماكس دي سي دو في 2 ديك جي وهبط موان 2، فراه غادي تعطينا كتساوي لينا موان سي 2 في 2 على موان 2 اللي كتساوي سي 2 في 2 على موان 2 على 2. سي 2 شحال كتساوي لينا؟ كتساوي لينا 0.8 مول باغ لتر الوحده ديالها. وبالنسبه للفيدو كتساوي لنا 20 مليلتر. حنا بالفوليوم ما كان في هذه الحاله ما خصناش نخدموا بالمليلتر، خص ضروري نخدموا باللتر الوحده العالميه. بمعنى شنو غادي نديرو؟ غادي نضربوا في 10 أس ناقص 3 راه معروفه. غادي تساوي لينا هي 0.8 فوا 20 فوا 10 على بويسونس موان 3. مزيان. قلنا 20 ضربنا هذه 20 مليلتر ضربناها في 10 أس ناقص 3 باش تولي لينا باللتر على 2. هادشي امبليك لينا بلي اكس ماكس كيساوي لينا 8
في 10 أس ناقص 3 مول. هادي بالمول باغ لتر، هادي باللتر، غادي يمشي لنا اللتر مع اللتر وغتبقى لينا المول. داكوغ. اذا هذه هي الاكس ماكس. حنا باقي ما عرفناش واش هي نيت الاكس ماكس الحقيقيه اللي غنخدموا بها ولا لا، حتى نشوفوا الاخرى عاد نعرفوا. ونفس الشيء غادي نمشيو نفترضوا باللي الاش 2 زو 2 الرياكتيف الثاني راه هو لو رياكتيف ليميتون. on suppose que H2O2 est réactif limitant. مزيان. بمعنى الوغ نفس الشيء ان هاد C1 V1 موان X ماكس غادي تساوي لنا صفر. من تما باش نجبدو الإكس ماكس الثانيه C1 V1 كيساوي لي ناقص إكس ماكس جوج. قبيله علمنا بواحد وهادي نديروها جوج كما قلت لكم غير باش نفرقوا. كيساوي زيرو. مزيان. هادشي هادشي امبليك بلي إكس ماكس 2 اش غادي يساوي لنا. هادي غنردوها لهاد الجهه غتعطينا موان سي ان في ان على موان زان. هاد موان حتى هي نهبطوها. اللي غادي تبقى لينا هي سي ان في ان على واحد اللي هي سي ان في ان. سي ان لالا عندنا هي 0.5 مول باغ لتر و في ان عندنا هي 10 ملي لتر. الوغ حتى هادي غادي نضربوها في 10 على بويسونس موان 3. علاش؟ باش نحولوها للتر الوحده العالميه ديال الفوليوم. اذا غادي تساوي لينا 0.5 في 10 في 10 على بويسونس موان 3 اللي غادي تيكال لينا 5 فوا 10 على بويسونس موان 3 مول. وهذه هي اكس ماكس الثانيه. مزيان. شوف معايا الاكس ماكس 2 كتساوي 5 في 10 على بويسونس موان 3. اكس ماكس الاولى كتساوي لينا 8 في 10 على بويسونس 3 مضروبين في 10 على بويسونس 3 في 10 على بويسونس 3. الو غادي نقارنوا ما بين 8 و 5. 8 كبر من 5 اولا 5 صغر من 8. بمعنى اش حنا شنو هو لو رياكتيف اولا شنو هو اكس ماكس. الاكس ماكس الحقيقيه هي الصغيره. ملي كنقول الصغيره بمعنى هي اللي غادي تسالى دغيا. انت مثلا عندك 5 تفاحات والاخر عنده 8 تفاحات. شكون اللي غادي وكتاكلوا مثلا بنفس السرعه؟ شكون اللي غادي يسالي الاول؟ بطبيعه الحال انت اللي عندك 5 تفاحات. علاش؟ حيت انت قليل. عطيتكم هذا المثال حيت حنا المغاربه كنفهموا غير بالماكله. داكو. بمعنى الاكس ماكس الحقيقيه هي ديك الاكس ماكس الصغيره. نجيو نكتبوا لهم هادشي اللي قلنا حنايا. عندنا الاكس ماكس 2 صغر من الاكس ماكس 1. الوغ اش شكون لو رياكتيف ليميتون هنايا؟ لو رياكتيف ليميتون هي اللي عنده ديك الاكس ماكس الصغيره. الوغ هاد الاكس ماكس 2 هي الصغيره ديال من ديال الاش 2 زو 2. اذا لو رياكتيف limitant est H2O2. D'accord. Et l'avancement maximal بمعنى الاكس ماكس شنو هي اكس ماكس كتساوي لينا 5 في 10 على بويسونس موان 3 مول. وبهذا غادي نكونوا جاوبنا على السؤال السادس. إذا السؤال السادس تيقول لنا déduire la quantité de matière de la diode formée à la fin de l'expérience. déduire استنتج يعني من داكشي اللي درتي. استنتج الكونتيتي دو ماتيير ديال اليود. شنو هو اليود؟ شنو هي الفورمي كيميك ديال اليود؟ هي الاي 2 formé à la fin de l'expérience. هاد الديود هو الاي 2. قال لك على fin de l'expérience. شي باش زوين هاد الطابلو دافونسمون بحال هو التجربه كامله محطوطه قدامك. ها لا فان ها ليطا فينال ها لا فان دو ليكسبيريونس. عندنا الاكس ماكس. مزيان. اذا الكونتيتي دو ماتيير ديال اي 2 في ليطا فينال هي اكس ماكس. وداكشي اللي طلبوا منا نستنتجو. غنجيو نيشان وغادي نكتبوا ليهم الكونتيتي دو ماتيير الان اف في ليطا فينال
يعني الكونتيتي في ليطا فينال ديالاش ديال اي 2 ديود اللي طلبوا منا اننا نبينوا الكونتيتي د ماتيير ديالو. الوغ شنو غادي يساوي لينا على حساب طابلو دافونسمون مكتوبه اكس ماكس في ليطا فينال قالت لينا غير اكس ماكس اكس ماكس ديجا حنا بيناها، يعني اكس ماكس الحقيقيه ديجا بينا بلي راه كتساوي 5 في 10 على بيسونس موان 3، بمعنى الكونتيتي د ماتيير في ليطا فينال ديال اي 2 هي 5 في 10 أس ناقص 3 مول. داكوغ مزيان. اذا ندوزو السؤال السابع. Nous répétons l'expérience précédente tout en gardant la même température et on augmente la concentration de la solution iodure de potassium à C'2 égale 1 mol par litre. Qu'arrivera-t-il à la durée de la réaction? مزيان اسمع معايا مزيان. قالك كنحتفظوا قالك كنعاودوا هذه التجربه هذه بنفس المتفاعلات وداك الشيء، وكنحتفظوا بنفس درجه الحراره، ولكن بحال قالك كنرفعوا من لا كونسونطراسيون ديال اليودور دو بوتاسيوم. هاد الكا بلس 1 كانت الكونسونطراسيون ديالو هي سي 2 ايغال 0.8 مول بار لتر. دابا غادي نرفعوها حتى تولي عندنا ها هي سي بريم 2 حتى تولي عندنا هي 1 مول بار لتر. قالك شنو غادي يطرا الوقت لا دوري، يعني الوقت اللي كتستغرقوا داك التفاعل شنو غادي يطرا ليه، واش غادي يتزاد ولا غادي ينقص. حنا عارفين بلي لا كونسونطراسيون انيسيال هي واحد الفاكتور سينيتيك. شنو هو هذا الفاكتور سينيتيك؟ شفتوه في الدرس، يعني بحال قلتي واحد المحفز كيحفز لينا. ملي كنقولوا كيحفز يعني كيسرع لينا ديك لا رياكسيون. مثلا هذا التفاعل كان كيديروا لنا مثلا في 5 دقائق، غادي يولي يديروا لنا غير 3 دقائق. واحد التفاعل ماشي هذا، واحد التفاعل كيديروا لنا في 5 دقائق غادي يولي يديروا لنا 3 دقائق. علاش؟ لان سرعوا، وملي كيسرعوا راه الوقت كينقص. مفهوم؟ اذا داكشي نيت اللي غادي نكتبوا ليهم. غادي نقولوا بعدا عندنا سي بريم 2 كبر من سي 2، لان قلنا سي بريم 2 كما شفنا في التمرين هي 1 مول باغ لتر، والسي 2 كانت لينا هي 0.8، بمعنى ملي زيدناها هذه راه كبر من هذه. وغادي نقولوا اي لا كونسونطراسيون initiale est un facteur cinétique. est un facteur cinétique. شنو كيدير؟ قلنا كيأكسيلير، كيحفز اولا كيسرع لا رياكسيون شيميك. الوغ شنو غادي يطرا لا دوري؟ بمعنى داك الوقت شنو غادي يطرا ليه؟ لا durée de la réaction va diminuer. يعني غادي يصغر. ديك الفتره اللي استغرقاتها لا رياكسيون في الاول غادي تصغر ملي زدنا في لا كونسونطراسيون انيسيال. Que se passerait-il si nous mettons la première mélange dans l'eau glacée؟ قال لك هاد لو بروميير ميلونج، بمعنى هاد الميلونج هذا الاول اللي كنا درنا، شنو غادي يطرا ليه ملي غادي نزيدو عليه لو غلاسي، بمعنى غادي نزيدو عليه الماء المثلج. الوغ حنا عارفين باللي البروده اولا الثلج كيوقف لينا داك التفاعل. نعطيك مثلا انا غير مثلا الحليب جيتي حطيتي فيه السكر، حليب سخون، لا كان سخون دغيا غيدوب داك السكر، لا كان بارد خرجتيه من الثلاجه واخا تبقى حتى الغدا باقي كاع ما غادي يذوب داك السكر. علاش؟ لان بارد. البروده بحاله هي كتبطئ لواحد الدرجه صغيره بزاف، وحنا كنقولوا راه وقف. هذاك السكر اللي حطيتيه راه ملي غدوز واحد المده طويله بزاف راه ضروري ما غادي تلقاه كيتفاعل لينا مع هذا، ولكن حنا بما انه بطيء جدا كنقولوا باللي راه غادي يوقف لينا هذاك التفاعل. الوغ شنو غادي نكتبوا ليهم؟ السؤال الثامن، لا رياكسيون. قلنا شنو كيطرا؟ التفاعل كيوقف. لا رياكسيون شيميك va s'arrêter.
باساغيتي مزيان. ايوا باكا غادي نكونوا سالينا التمرين الاول من هاد لا سيري هادي. لا بغيتو تخدموه ولا شي حاجه بعدا راه نسيت ما قلت لكم في اول الفيديو، غادي نخليه لكم لتحت في صندوق الوصف. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هاد ليكزارسيس هذا. واخا تقدروا تلقاوني بلي تعطلت فيه شويه، ولكن راه كنحاول. اصلا هادو شوف دائما الفيديوهات ديال الماط ديال المواد العلميه تيكونوا طوال شويه، لان ديال العقل ما عندنا ما نديروا، دائما فيها التحليل وفيها التعليل وفيها الى اخره. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا معايا. التمارين الجايه حيت هنا بحال كنسترجع منها، كنسترجع داكشي اللي كنتو قريتو العام اللي فات بحال طابلو دافونسمون هاد رياكتيف لي ميطون. غادي نزيدو شويه في النيفو ان شاء الله. تسناوني في الفيديو الجاي. مع السلامه، وفقكم الله.